صحة شريبتكم وصحة رمضانكم مشاهدينا الافاضل، ومرحبا بكم في برنامج ما تضحكش. برنامج ما تضحكش هي مسابقة مفتوحة للجميع، يكفي انك تحكي حكاية صامته وتربح معنا 6000 دينار. بصح المشاركين مش على بالهمش انها كاميرا خفيه وراح يطيحوا في مقلب ما تضحكش. تابعوا معنا. حبيبي، راح تحكي لنا حكايه، هذه الحكاية لازم تكون ما تضحكش. ما تضحكش الاول عندك 2000 دينار، ما تضحكش ال deuxième عندك 4000 دينار، ما تضحكش ال troisième عندك 6000 دينار. كون يضحك واحد فيهم راح تخسر كلش. صح. الاخ راح يحكي لك حكايه، راح نشوف ردة الفعل ديالك. كان واحد نهار واحد قلق ومات. ايه، عنده problème ات. يعطيك الصحة الاخ، شكرا. قال لك واحد النهار واحد الانسان toujours المراة نتاعو مسلطه عليه، طيب له غير طعام. واحد النهار dégoûté، دخل واحد ال restaurant، كي كلا شبع قال انا ما نقولش حتى نسمعك شي واحد، parce que ما يعرفش الفرنساوي. كي لحق قال له واش زيد؟ قال له encore. خبط طابله، قال له كيفاش encore تاعو؟ جابت له الدجاجة محمرة و encore تاعي، عاود لي سي طعام. ما ضحكاتك؟ ما ضحكتنيش. يعطيك الصحة الاخ، راك ربحت 2000 دينار، مازالوا لك زوج مشاركين وتربح 6000 دينار. سمعت باللي قال لك واحد في القبة هضر مع واحد الحيوان، واحد الحيوان تكلم. ما ضحكاتك؟ ابدا. يعطيك الصحة الاخ. قال لك واحد النهار شحا ماشي يلحق عند الشجرة، ربط الصباط وطلع. قال له واحد وين راك رايح يا اخي؟ عاود تهبط. قال له لو كان نصيب الطريق من هنا علاش نعاود نولي؟ قنعتني. ما ضحكاتك؟ ما ضحكتنيش كاع. يعطيك الصحة الاخ، شكرا. راك ربحت معنا 4000 دينار، مازال لك واحد برك نختاروه على سبيل الصدفة وتربح 6000 دينار. حبيبي معليش دقيقة. السلام عليكم. لاباس بخير. السلام عليكم. جوز معنا معليش. الاخ برك راح يحكي لك حكاية، راح نشوف ردة الفعل ديالك. ما كاش مشكل يا اخو، تفضل. سمعت قالوا باللي السما راه مثقوب والناس راهي خايفة. ضحكاتك هذه؟ مالك تضحك يا سماع؟ ها ضحكاتي هذه. قال لك واحد جزائري مع واحد جا من الانجليز، قال له دير بالك راك كي تروح l'Angleterre الا كاش ما تلاقيت معك شي واحد قول له، كي الا قال لك box ما يقول له yes. ضحكاتك هذه؟ ضحكتني. ضحكاتي هذه الان. ما نضحكش. ها؟ القانون اللعبة يقول اذا ضحك هاد ال deuxième راح تقلب الادوار. درك انت احكي للحاج حكاية. احكي لي حكاية. كون ما يضحكش الحاج راح تربح انت 6000 دينار، parce que راك خسرته في كلش. سامحني باك دقيقة، اسامة شد لي الميكرو دقيقة. شوف نحكي لك blague، اضبط وجهك ما تضحكش. الله يرضى عليك، انا جا خفيف la jeunesse. شطحة نتاعك déjà يضحك. خلاص c'est bon. فيها هذا ما كان. الله يحفظك عمي. ايه وانا couvre روحك ما كان والو. تستاهل وانا نستاهل. ايوا انا ماك تعرف شو ادوات قدامنا ما تحلب حتى والو. قال لك واحد بزق عفس عليها المزلق مسكين زلق. ما ضحكاتك؟ يعطيك الصحة الأخ، شكرا، مبروك عليك، راك ربحت معنا 6000 دينار. ما ضحكاتك؟ يعطيك الصحة، شكرا، راك ربحت معنا الأخ 6000 دينار، مبروك عليك. يعطيك الصحة، الله يحفظك. صحة رمضانكم، صحة رمضانك الحاج، يعطيك الصحة، بارك الله فيك، شكرا. كيف كيف لا كيف كيف انا انت جاب حقك. بس ماشي يشوفوه ماشي يشوفوه. واش يشوف فيك انت؟ منا هاي منا شيخ، هاي منا هاي منا هاي منا شيخ، هاي منا باش ما يشوفوناش، باش ما يشوفوناش. ما يشوفوكش هو. هاي منا هاي منا شيخ، هاي منا ما بدناش. شوف كيفاش راك تحب فيها. هلا نعم وين عمو؟ اصبر لهنا ما تخافش، واحد ما حيتوشك. هاي باطيمة لهنا عمو، وش بيك؟ ما تخافش كاع. وشنو؟ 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 يقصد شحال؟ 400 دينار. ربحت انا عمي. 600000. ما واش نهرب، والله ما نهرب عمي، اقسم بالله. لا عمو. خليني بس صوالحي. لا. كيف عليها؟ هاتني نعطيك. لا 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 ما فيهاش عمي، لا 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 لا. لا عمو زعفت. لا ارجع عمي، زعفت زعفت. خلاص نفتحوا، خلاص معليش ما كاش تعرف عليا يا شيخ. حلو ما ديرهاش انت. لا بصح انا قد وليدكم وانا نتحركوا بهم شوية قدام. انا ثاني راني محرحر، راني ندهنا. راني معاهم 600000 دوك نوع شريات بياش على روحي انا اخي شباب. ها؟ خليني نروح. واش من 3000 يا شيخ انت؟ كون راجل. راجل الحمد لله يا ربي، هاي الحيوه والنيف. استغفر الله يا ربي، واش درنا الحاج؟ والله غير ما نشري بهم كاش تبياش الدخلة تاع الله المسيد. يرحم والديك، روح خلاص. علاش الشيخ علاش؟ صح. قلت لي نقسموهم، اعطيني 300. ما تدورش فيها هضره. إيه بصح عمو انا ما طمعش في jeune صغير قد وليدك قدامنا، إيه business قدامنا. انا هدرت هضره برك، هدرت هضره. بصح انت ضحكتني الشيخ. جيت لك ما ضحكتك باش انت باش وكون ما ضحكش ما تضحكش. انا على البلاش هاو الشاك برك. انت فكرتني كي كنت صغير كانوا يجيبوا لنا clown في السماء. ايوا. طالع في السماء. الله يحفظك عمو، المهم هادو نديهم وحدي وخلاص نجيهم تبياش. الله يحفظك، يعطيك الصحة عمو. كاميرا مخفية، قلنا صحة رمضانكم. هاي كاميرا، هاي الشيخ اروح اروح الشيخ. هاي كاميرا، قلنا صحة رمضانكم. سبحان الله. الله يسلمك، يعطيك الصحة. لعبت اللي اللعبة.